هذه الوصفة مخبيينها عندهم الحضارم وما يبونك تدري عنها. البسباس الحضرمي مع الأكل لذيذ. تعال أعلمكم وصفتها بأسهل طريقة. واه هلا والله بالعوال. ارجع لي ملابسي. كل بس. ليش أطبخ اليوم؟ إيش أطبخ؟ اسمعي حضرمي، تعطيني اسرار المطبخ الحضرمي راح افكك، لكن والله لو تصمل وما تعطيني والله ما تروح. ما في على المطبخ انا اعرف اجيب راس اي حضرمي. اعرف اجيب راسك بشيء واحد، بخمري يعشقه اي حضرمي. مستحيل انك ما تعطيني وصفه بعد ما تشوفه. والله العظيم انه راح يعطيني وصفات بكل سهوله. شفتوا كيف؟ اول شيء نجيب الغاز، حط على نار متوسطه، وعلى نار منخفضه نحط الطاوه. يا جماعه والله لو بيعطيني وصفات بالقطاره زي كذا والله لا الطمه. حط الزيت. وش احطه على طول كذا ولا لازم يحتر الطاوه؟ خلها تحتار الطباخ انت على الفاضي. قليل ادب ذا والله بيني نطم. وننزل الزيت بعد ما احتر معنا الطاوه. حط البصل لازم يكون مقطع صغير صح؟ صح. اذا انت حضرمي اثبت وجودك بلايك وفولو. خلينا نشوف تفاعلكم مع هذا المقطع. عبيد تقمر البصل وصار جاهز. جيب طماطم مقطع صغير زي ما انتم شايفين بهذا الشكل. حضيفها فوق. جيب 4 فصوص ثوم. 4 فصوص ثوم ونزلها فوق، او 3 فصوص ثوم. اتوقع لا تكثروا، ما عليكم من عبيد. بعض الاحيان يخنبق، يمكن هو يحب الثوم يبغى نحط 4 فصوص. لا تخنبق علينا، مو الشيء اللي تحبه تعطينا اياه. عطنا الوصفه مضبوط. اقول لك بخمعك. اوكي طيب خلاص. والله لا عصر يا جماعه، وصل على كذا. فلفل حار 6 قرون. هذا كفايه، ازود بعد 6. فلفل رومي ملعقه واحده من فلفل رومي مقطع صغير. حط كمون. ملعقه فلفل اسود. ايوه ملعقه كمون. فلفل اسود شويه. اوكي. حط ملح. قول لي بس طي شطات ثم اطرح. ملعقه واحده ولا شويه؟ ملعقه. ميكس. قفل عليه 5 دقائق على نار منخفضه. ايوه. ها يا عبيد كذا جهزت معانا ولا لا؟ جاهزه. ايش اجيب بعدين؟ جيب الخلاط. شوف يا عبيد، برعاية وصفاتنا الحضرمية جبت لك خلاط من البراند الاشهر اللي من ماركة اديسون، السيف جاليري. وغير كذا السيف جاليري مسويين عروض جبارة بمناسبة اليوم الوطني السعودي. لحقوا عليها لان منتجاتهم ثقة. شوف يا عبيد كذا تمام ولا لا؟ يا سلام. نضربها في الخلاط قليلا من الماء ونسكر الخلاط بهذا الشكل وميكس. وهذه النهاية. هذا هو البسباس الحضرمي اللي الحضارم ما يبونكم تعرفون وصفته. أنا اليوم جبتها من عند عبيد